فيك حساسية انت؟ ما تستعلي وك حاط ايدك هني، تف عليك وعلى شكلك. اسف اسف اسف. قاعد تحس انت بالاصبعين ولا لا؟ ايه احس، انا احس. ايش فيك؟ اي والله العظيم واحد طقني وربك. لا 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 لا. اي والله العظيم. دقيقة دقيقة، طول بالك طول بالك، وقف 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 وقف. همرت مرة ثانية، تبي انا غلط عليك؟ ها؟ عليك وعلى شكلك. ما يصير كسر تحط ايدك هني. هذا وربك، لحظة لحظة لحظة. اخر مرة اخر مرة، شوف شوف. لا. والله العظيم ما شنو يعني مفهوم الفشلة عندك؟ انا فشلة اسوي كذي، عيب اسوي كذي، ما يصير اسوي كذي، شنو المفهوم عندك؟ شنو يعني؟ ما عرفت انا. ما عرفت، انا افهمك، انا افهمك الحين شغله، يعني انا اقول لك شغله، انت ريولك تحوشها برودة ولا حرارة؟ لا حرارة، املاح. املاح. شنو نوع الانعام مالك بكرامة؟ اشوفه. شنو؟ تبي اخلي اسوي لك علاج يصيرون باردة؟ شلون؟ انا اقول لك شلون. شوف، اخذ ابو عاشور، انطرك بالبيت ابو عاشور، ها؟ انطرك بالبيت حبيبي. ادق عليك، ها؟ ادق عليك. تعال يا خبل. المهم اقول حافي الوكالة، انت مو عيب يا عند العالم، فشلته والله. مو عيب يا حافي. انت سؤال، مو عيب يا حافي؟ ادري انظر ويانا على السيارة، خلينا نشوف. انا شايف. يلا يلا تفضل، هاي السيارة الأولى شوفها. اسمعني خالي، ادري هو خالي هو خذ النعال صح؟ هو خذ النعال، انا شكو ادري انا. brake brake، اضغط وشغل من هنا. طبعا دي اكبر حجم، اسمها X 90 plus، full option، فيها كل حاجة. هو ترى باله مو وياي، هو ترى باله مو وياك. ايه مشغول. مش هذا يا عم، على تتوخر خل انا يلا. اسولف ويا يلا. ابن يلا. اختي. يلا ابن اختي. مصك على عيوني. شنو هذا الكشن يا قدام؟ ايه شو رايك هذا فيه؟ شلون السيارة هذه؟ زينة. هاي بانوراما. ايه. ايش رايك؟ لا ما في، لا تقعد تقول ايش رايك، ما عندي فلوس بس ممكن ما وديتك مكان كلمتني على السيارة. شنو ميزة هالسيارة؟ كل شيء فيها حلو. لا baby chair، baby شنو؟ chair، شنو يعني baby chair؟ سيارة الطفل المستقبلية. السيارة شنو؟ الطفل المستقبلية. هذه سيارة الطفل المستقبلي. ايه شلون؟ انا اقول لك شلون. شوف لحظة. شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف انا اقول لك هذه فيشه زين؟ شوفها. شوف شوف لحظة عشان اوريك السيارة شلون فيها تقنية خالد. شوف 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 هذه الفيشه بحطها هني مكان اللي ياهل تصير، قول حلو. طريقتها اذا الابو ساعات مو الابو يلف رقبته يسولف ويا الولد صح؟ اذا الابو سولف ويا الولد يمين، السيارة تستوعب انه ما يصير تمشي. شلون ما تمشي؟ يعني حطه D، ايوه انت ميود brake. شوف شوف عشان تصدقني، انت ميود brake صح؟ لف رقبتك وكأنك قاعد تسولف، شيل ريلك من ال brake، ما راح تمشي. خلي على ال D، لف رقبتك وشيل ريلك من ال brake، ما راح تمشي. لف لف، يلا شيل ريلك. ساتر ابو طه وصل المرحلة الاخيرة. شلون عيوني؟ بيضة ابيض. ابو عاشور يا حلالي، ها ابو عاشور يازت لها السياره. غيار. ضبطوا ابو عاشور. وفيها 8 ابو عاشور تضبطونه، ها؟ 8 كاميرات اكيد. اسمعني. طبعاً. ابو عاشور ترى تضبطونه. ايوه، فيها 8 كاميرات. حرام عليك. من جميع الاتجاهات، من كل حته. جماعه، هذه السيارات فيها وايد مواصفات، عددي مواصفاتها بسرعه. طبعا بالنسبة لجيتور dashing، اعلى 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 مواصفات في السوق كله، تشغيل عن بعد، تشغيل بصمه، 8 كاميرات 3. ابي كفالاته كل وكذي. اللي بتتمناه، كفالة 15 سنة على الماكينه، الجير 6 سنين او مليون كيلو، امشي فيها مليون كيلو مكفوله السياره، وعليها service مجانا وكل شيء عليها مجانا، تمام؟ حبيبي، واللي هناك الحلوه؟ اللي هناك الحلوة عاملين عليها اقوى عرض على الارض، كفالة 15 سنه، بنزين مجانا، تواير مجانا، سفايف مجانا، وتامين شامل مجانا، كل شيء مجانا. shake hand. حبيبي. حبيبي. thank you. نشوف اخر سيارتين عندنا. حنان، امشي. يلا. يلا بسرعه، يلا بسرعه، من هني من هني. عاملين عرض على السيارتين. كفو. X 70 و X 70 Plus، سيارات جيتور طبعا كلها full option كاملة المواصفات، عاملين عروض بسعر التكلفه. X 70 بدل 6200 صار سعرها 5000، سبع مقاعد full option، وال X 70 Plus. ابي كم كفالاتها؟ كفالة 15 سنة ماكينه، 6 سنوات على الجير، مساعدة على الطريق، كل شيء مجانا. مساعدة على الطريق كم سنة؟ 5 سنوات و service مجانا. bye. سعر التكلفة bye هدني. بدل 6200 صار سعرها 5. okay bye. بس يا جماعه، هذا المكتب كفالة 5 سنين، صح؟ تبون كل شيء نصور بالوكاله، كل شيء بالوكالة نصور، صح؟ هعدي لك الارقام تحطها. يلا، بصفة سيارة هني كم تاخذون؟ هنا 10 دينار يا فندم، تحت 4 دينار. 10 دنانير تصف سيارة؟ نعم. لا لا، انا انام بالسياره، اقعد بالسيارة 3 دنانير. يعني تحسب واحد جاي هنا مو سياره، تحسبني انا. 10 دنانير خالي، والله وايد. هنا VIP. يلا يلا، عاد ما يخاف. روح دور شغلك، يلا. لا يرحم او انا اشتغل وياكم. ايوه. هذه السيارة اي شيء تطلبه تعطيك، اي شيء. هذه؟ اي شيء تطلبه تعطيك. وين؟ شوف. I am listening. close sunroof. اي والله. شوف شوف، ايه، اطلب اطلب. I am listening. please money. اب تقول عندك بعد طلب واحد، طلب واحد. يلا، وين؟ I am listening. ابي my wife. من وين؟ ابي حرمه، ابي حرمه، ابي استانس، ابي حرمه، ابي اونس نفسي. he need wife، he need wife. ابي my wife. I am listening. تقول sorry، طلبك صعب. no me، you غلطان انت، ابي مرة غصب.